السلام عليكم. أرونت قدام القناة نتمازيغت يا نتوان تسويت فولكين نقيس قران نتزارت تيلي نقيس تيسكرت تيلي قيس زيت العود يقران نتزارت يخصها يقود نفتي سكرت يقران هاد نتزارت الرابعة يا دقيق أما تيسكرت دقيق يا تا الكركوبة لي يا تانا دقيق زيت العود رايق سيل عواشق زيت العود مقرن إما غيلاد يخصها يا غنقصيس تيسكرتا شي شويه باش تفور في ساعه. إما غيلاد يكون رانا نتزار ترى نتقلب غوغن سراس نتكيس غيد نكساس نغيد يدنا اللي يقورن لقدام وكان رت نطرزو مرتني نتاكايا كوركيسني لا كرو بخوش ولا كرو واكوز تيسكرت زوانه نسوالا زدار نستبعيا نسرس فلاس يكون راناد اللي كتينا تفور عركيخت نوا عركيخت جازو تامنت. إما غيلاد اللي خت كلو نعدل غمس الكسكاس رتيني غمس يجين العفيت عركي غاخت باين تيسكرتان نوا غاس نسكر غيكا نفتين تقا زو تامنت. هاتي دغيلاد اللي خت نوا صافي رست نحيد رست نغمس نتشرا نوض بصيل ناد الراس المعلقه كيخت كلو نمعسه كيخت كلو يسنسكر زود الكوفيتير غير كذا سلاس نتادر كيخ كلشي سميتو قاس غيلا دردس نقيس زيت العود بسم الله عطي طروابه رايتو سود تفولكي كلشي. إما غير اللي خت كلو نعجن اللي خصو نقيسو 40 تيسكرت لي تقيسو الكوفيتير راد ناصيه وقرعي نجاج يزوان نقيسو لي نوامان نسرس قيس الخيرات النخ نسرس تيخ الثلاجه ارقيس نشتا كوزوسان سيختني اركيخت نكمل نبدو نسكر داغوايا درتي تشتات ان شاء الله مده سيمانه هاتي فول كباره يتوسوت يختني تيوكل الحالاتي نختوري في الحال يزيد داغ كوزوسان النين هاتي غير هاد نسرسين في الثلاجه نوري زري كوزوسان اشكو ادوري خسر ولا كرا يلا ادور الثوم غتشارك مع القناتينو القناة نتمازيغت ايت مادي ستما نفلوكني لهنا دوا فوركي والسلام عليكم.